بخلقه الطف بنا يا لطيف يا عليم يا اللهم يا من لطفت بخلق السماوات والأرض ولطفت بالأجنة في بطون أمهاتها الطف بنا في قضائك وقدرك لطفا يليق بكرمك يا أرحم الراحمين اللهم انصر بفضلك ديننا واهلك الكفرة أعداءنا وأمنا في أوطاننا وول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا وارفع مقتك وغضبك عنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا يا رب العالمين اللهم صل أفضل صلواتك مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم